Top 10، اريد اكبر 10 حيوانات حجما. شمبانزي. يعني تعرف الزرافه؟ لا، ما اعرف، يعني قصدي هذا. غوريلا لا، غير موجود. وحيد القرن. 10 من ما نلعب. لعبه، اللعب ذكاء بالعقل. انت اكبر حيوانات قلت شمبانزي. العاشر. الحوت الازرق. الله عليك، المركز الاول طين الطرف. فيل. المركز الرابع الفيل. نص الامريكي هو كبير. كارتون، ترى اخذت العاشرة، ترى وضعين داست، يعني ان شاء الله داست فرس النهر. ست نقاط، خمس نقاط. الاسد. غير موجود. ثور الاسباني. غير موجود. افعل الاناكوندا. غير موجود. قرش الابيض. خطا. دولفين. غير موجود. سمكة التونه. ولا هي 100 100. لا، كبيرة كبيرة، صدق كبيرة. سمك المطرق. غير موجود. الجاموس البري. خنزير. غير موجود. الحبار. حبار، المركز الثاني. فهد. غير موجود. الحمار الوحشي. غير موجود. النمر. غير موجود. الدب. اي نوع؟ لا، هو دب. يا اخي الدب ابو هواي. لا، تمشيها احمد. حسب، اذا نقطة ثالثة ماشي. لا يا ثلاثة بعيدة. يلا ماشي، يستاهل. الدب القطبي. سبع نقاط للدب يلا خليك. للدب القطبي، للدب القطبي. كنغر. غير موجود. الباندا. غير موجود. حيوان كسول. غير موجود. كسول هالقد وثار. حصان البحر. غير موجود. هاي كهربائية بيها نفسه. قرش الحوت. كيف اذا قلنا على القرش عبر. إيه، شلون عبر القرش؟ هو قال قرش الابيض اصلا. يا عبر دب، مو خليته يحدد، يعني هسه انا لو قايل رجع الدب. ما يفرق هاي. المركز الثامن بقى التمساح، ما حد قال. يصل طوله 7 امتار. والمركز التاسع سمكة الشمس.